كول وغمض عينيك، انا راه الساندويش اللي كيسيل بليدام، واللحم ديالي ما تعرفوا منين جاي. شوية د الكمون والتحميره وكل شي كيولي بنين، والمعده مسكينه هي اللي غتخلص الضريبة في انا عاوتاني قصتي بوحدها. انا الكاشير الوردي اللي كيجلب العين، ولكن كون شفتو باش مصوبه غتهربوا من الحومه. انا غير جلود وعظام ومنسمات، ومع ذلك كيقولوا يا سلام. سكتوا، راه انا اللي عتقاكم. لولا هاد الحر كون راه الناس عاقوا بالريحه د الماكلة اللي دازت عليها سيمانه. انا اللي كنحرق لكم اللسان باش تنساو المذاق الحقيقي. هذيك البنه راه غير العافية في فمكم. ايوا دابا واش غتبقاو تثيقوا في الزواق؟ راه حنا مفاهمين عليكم باش نهلكوا لكم الجيب والصحة في دقه واحدة. اليوم ضاحكين وغدا في السبيطار باكين. قولوا لي، واش بصح باقي شي حد كيتيق في بنه 5 دراهم؟